فهمتش حتى فين وكيفاش. بالعكس، انا بعدا حكيم هو ال capitaine في هاد stage، وبغيت نشكرو parce que اللي كيدير، الناس عندهم واحد الشوفه ديال حكيم بحال اللي الصراحة ملي كتصوروا ما كيضحكش بزاف، كيبان لك بحال واحد الولد اللي ديما ملي كاين واحد اللاعب جديد هو الاول اللي كيمشي لعنده، كيدخلو في ال groupe. ومع ابراهيم دارها وكيتفاهموا. بالعكس، واي كويري كيبغي يلعب مع كويري، هادشي اللي خصك تعرف. مع الزرق ما كيبغيوش يلعبوا. Donc بالعكس، بجوج بيهم مفاهمين، بجوج بيهم باغيين يديروا l'histoire مع المغرب، وبجوج بيهم عايشين مزيان. Donc ما كايناتش هاد العلاقه. وعرف شنو باغي يقول مراد. دابا حنا عندنا فرقه، دراري جدادين جايين، وفحال اللي حنا كنفتشوا على ال buzz باش نديروا المشاكل اللي فين ما كاينش. كلشي غادي مزيان، ربحنا، لعبنا مزيان، تفاهموا. واش كيبوسوا بيناتهم ولا كياكلوا بيناتهم، زعما ما عندها حتى علاقه. هما ملي كيدخلوا كيلبسوا القميص، كيبغيو يتقاتلوا على المغرب، كيتفاهموا. Donc هادشي غلط. والثانية غير هادي. لا، كاين الدور ديالي، كاين الدور ديال staff، كاين حتى الدور ديال اللعابه. Par exemple واحد اللاعب بحال اشرف، كيفاش دخل ابراهيم مع ال groupe، c'est normal parce que العلاقة اللي عنده معاه، الياس مع الدراري اللي كانوا قبل اللي لعبوا ضدو. Donc non، فهادشي الحمد لله، تقدروا تقولوا اللي بغيتو في la tactique، في كل شيء، بحال في ال jeu ديال اللاعبين اللي كان قبل ما بقاش. الدراري كيبغيو يلعبوا بيناتهم، كيتفاهموا. Après bien sûr il y aura toujours le souci de la langue. واحد اللي عايش في اسبانيا ولا كيهضر اكثر اسبانيولي يتقرب من واحد اللي كيهضر باسبانيولي. بحال اللي تزادوا في البلاد، كلشي ال groupe عارفين. دابا c'est un problème qu'on a vraiment réglé depuis longtemps. كاملين عارفين ملي كيجيو هنا كيلبسوا ال tenue ديال المغرب على المغرب، وما كانش les groupes. Donc بالعكس، هادشي اللي غتقراو ولا غديروا، غير اللي باغيين les likes باش يديروا شوية الفلوس. لا، عادلي كان شويه، كان عنده un petit problème musculaire، بالحق rien de grave. Donc ما زيناش le risque في الماتش اللي داز. دابا موجود، ومن بعد في les blessures الحمد لله كلشي موجود. Donc غنشوفوا شكون اللي غيبدا غدا. ستاد كيسنى bon public اللي كيبقى ديما مورا الفرقه، واخا des fois quand on a des temps faibles كيبقى معنا كيشجعنا. الجو ديال اكادير اي واحد كيعرفو. Donc on est très heureux ديما نكونوا في اكادير، ومازال غنلعبوا شهر 6. Donc voilà، le stade بحال اللي رجع ديالنا. على les tirs de loin، عرفتي c'est une spécificité اللي شوية quand même، واخا تقول لي كيضربوا من بعيد، mais c'est une spécificité في ال football moderne اللي ما بقاتش بزاف بحال قبل les tirs de loin، et c'est encore moins spécificité maghrébine. حنا on aime bien combiner, on aime bien ندخلوا في la surface, on aime bien marquer de proche, mais c'est vrai que c'est شي حاجة اللي خصنا نخدموا. Surtout bon، بعدا خصك يكون عندك ال shoot. Donc عندنا الدراري بحال حكيم اللي يقدر يلعب من بعيد. بالحق c'est une donnée surtout في les défenses regroupées بحال اللي كنجبروا في الدار، c'est une donnée اللي تقدر تعاوننا. Bien sûr كنخدموا، بالحق après c'est compliqué تقول لهم اي كره غتضربوها من بعيد، mais c'est une donnée اللي خصهم حتى هما يفكروا فيها.